كي كتشوفوا، هذه هي الروينه اللي كنخدم فيها دابا. هانتوما هادو البليغات، البليغات ها هما هنايا، الاخرين الفقاس بدينا فيهم حتى هما كي كتشوفوا. ايوا اللوز يتقلى هنا، العقدة د اللوز بديناها، الشباكيه درنا واحد الكمية بعدا كي كتشوفوا. المهم احنا خدامين. هانتوما فين غنغبر عليكم هاد الفترة هادي، ما باقي عندي هنايا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم في هذا الفيديو ان شاء الله باحسن الاحوال. وبغيت نقول لكم عواشكم مبروكه ورمضان مبارك ان شاء الله، يدخل عليكم الصحة والسلامة. باغي نقول لكم غير عافاكم سمحوا لي، لان هذه الفترة هذه اللي عارفني من ذاك العام كل رمضان كنكون مسافرة وعندي واحد الخدمة كنديرها، ف ما غنكونش مساليه باش نشوف لكم الفيديوهات ديالكم، فاعذروني في هذا الشهر هذا ان شاء الله. لكن ان شاء الله من بعد رمضان نعاود نخدم معكم بطريقة اللي هي كيف ديما معودين عليا. فكنشكر كل الناس اللي كيشوفوا لي الفيديوهات ديالي وهذا. المهم غير سمحوا لي، يعني ما غاديش يكون واحد التفاعل يعني 100%. فكنبغي لكم كنبغي نقول لكم شكرا لكم بزاف، ونعاود نقول لكم واشكم مبروكه. فيديو قصير ان شاء الله غير باش نعطيكم اخر الاخبار، لان la plupart ديال الناس غيشوفوني بانني غبرت عليهم، فغير عذروني. وكنبغي نقول تحية للجميع المتتبعين والناس اللي كيكونوا اوفياء. ف رمضان كريم، الصحة والسلامة، مع السلامة.